دابا عندنا الجمهور الكريم مورانا. دونك السلام عليكم. هذا نهار كبير في هذا المكان الجميل اللي هي جمعية أبو القرق لمدينة سلا، في هذا المكان الرائع. والله يرحمه كان قاضي في سلا ومستشار في محكمة الاستئناف بالرباط، وكان قاضي ديال سلا. كانت عنده محكمة في القيصرية الكبيرة في سلا. وبابا الله يرحمه كان فقيه وعالم، كان هو اللي جا خدا كرسي مع الشيخ المكي الناصري في الجامع السنة في الرباط. كان عالم قرا في القرويين، وكان تبارك الله عليه ممكن. وقرانا في مدرسة فرنسية ليكول لابلاج ديال سلا، وتبع معنا كنا قرينا الا خيل كبير ما بغاش يدخلوا في مدرسه فرنسيه، خير قريب داروا في مدرسه الصور. قال لك الصور مدرسه زوينه، وقت الولد الكبير يكون قاري العربيه والصغير حتى هو قرا العربيه وفرنساوي، وحنا بثلاثه قالنا نتوما غير سيروا داروا لنا في فرنسي. وحاجه اخرى كانت ماما الله يرحمها لاله زين الحسوني، حتى هي كانت عندها مؤدبه ومخلقه وتبارك الله اللي طيبات من يديها الجديد، وعندها الاناقه والثقافه والعلم والطالون كيفاش كانت كتلبسو ما كتدخل الفرح حتى كتكون حيدات الطالون، حيت السلا واعره باش تمشي في الطالون ايكوي حتى كتوصل للباب عاد كتلبسو ديال الحضره. وكيجيبوا لها الشيفور تاع الباب وكتعطيه الصنداله قديمه وكيعطيها الصباط تلبسو عاد كتدخل. وكانت هي كانوا الحفلات كيفاش كيكونوا 7 ايام والناس في العرس 7 ايام والناس معرسين مع الاول والثاني والحنه والعروسه والحمام. كان داك الشيء انيق ومتول، الحلاوي بقاعده معجونين. واش غنقول لك، الخبز في العياد مرقم بالمشطه كيتزوق بالنافع والزنزلان. وكان با الله يرحمه ملي كان كيعيد، حيت بابا كان تيعيد بمدينه سلا، كيتذبح العيد ديال سلا، عاد كيتذبح العيد ديال الخيريه اللي غيمشي للخيريه، عاد كيتذبح الحولي ديالنا. 3 الحواله كل صباح. ونهار العيد بابا كيلبس جلابه بيضاء والسلام بيض، وكتجي ماما كتبخر له بالعود وكترشو بالزهر وكتجلسو في الصاله كيجلس، وكيجي السلا كلها كتجي تبارك العيد القاضي، بابنا كيتحل وكتشم الروايح كي دايره ولا سميتو على حلاوي الحلوه ديال السباعي ديال اللوز وداكشي بالالوان وكيفاش كان متول، وداكشي كان رائع. الله يرحمهم جميعا. كان الباشا الصبيحي حتى هو ديالنا، وكانوا ناس طيبين. وكانت بنت خالتي الله يرحمها بنت خالتي با، نعاود لكم عليها حتى هي، حيت السلاويين الميلود كيكون عندنا الشمع. الميلود كيكون عندنا السمع، كنلبسو قفاطنا، كنلبسو حوايجنا وصباطنا ديال داغبي وداك الشيء هذا، وكنتبعو دار الشمع حتى القاع، كنمشيو حتى للسيد وهما كيشطحوا بالشمعه وحنا تابعينهم يلا يلا حتى كنوصلوا دار الشمع. وكنبقاو نحضروا شويه ونشوفوا القصعه، الرجال كيمشيو للقصعه ياكلوا سكسو، وحنا كنبقاو في السيد كنسمعوا عيساوه ديك الساعه بالطاسه، كيضربوا الطاسه وكيتحيروا، وكنبقاو نتحيروا معاهم حتى حنا كنسمعوا. انا ما كنتحيرش، هي كنسمع. من بعد كنمشيو لدار الشماع، كيخرجوا الرجال كيدخلوا العيالات. كتجي بنت خالتي با الله يرحمها، كانت هي اللي كتغني، كدير ديك الحضره ديالها الله يرحمها مسكينه ويجدد على حماد لاله كنزه العلويه بنتها، وبنتها اللي كتضرب دابا باقا في الجوق ديال هذا الجوق. كل عام تيكونوا في دار الشماع الكبير، وكنمشي انا نخلط على بنات خالتي نتصنت ونشبع حتى انا حتى 5 الصباح كنبقاو فايقين عاد كنمشيو نعسو. ايوا وكانوا كيديروا اتاي بالكعاب والكحك، كيفرقوا على العيالات، كيبقاو يتحيروا اللي بغى يتحير واللي بغى اسمو
ايوا هادو مسلاويين كانوا عندهم داكشي متول واورغانيزي. وكانت عاوتاني خالتي الله يرحمها كدير القصعه ديال الزاويه التيجانيه ديال الصور. كانت خالتي القصعه كتخرج من دار خالتي نهار 27 في رمضان، كيخرجوا القصعه كيديوها للزاويه التيجانيه. تما كيكون الباركي راجل خالتي حتى هي حسونيه، راجلها هو اللي كان تيكتب الناس، كان كيكتب كيجيو الناس يزوروه. وكاينوا ولاد عمي حسونيين كيكتبوا الناس وكيشافيوهم، واللي مريض كيجي يتشافى في سيدي عبد الله كيكتبوا عند ولاد عمي كيديروا لهم الزلافه وكيكتبوا لهم. اللي مريض كيتشافى، واللي بغى يجي يبات في سيدي عبد الله كيبات، ولا كيمشي لسيدي بن عاشر الا كانت كغاف كيمشي لسيدي بن عاشر كيشدوه بالسناسل. كان سيدي بن عاشر كيتشد بالسناسل المرض، وكانوا الناس كيشدوا البنيقه وكيجيو ياخذوا الماء ويجيبوا غداتهم ويطيبوا تما وياكلوا مع المريض ديالهم حتى كيشافيه الله وكيمشي. دابا راه كيمشيو للبرشيد، وبقى السيد ديالنا حنا هو اللي كيشافي دابا. انا غنهضر لك على المراه السلاويه. سي نورمال عندها علاقه بالفن، لان والدينا تعلموا في المدارس في المنزل. كانت عندهم الرقامه كترقم اللي هما كيطرزوا، والرقامه كترقم هما كيطرزوا بالالوان. الوان ماشي غير تجي وتحط اللون عنده معنى. وكيمشيو للحرير وكيلونوه وكيجيبوا البته، وعاد كيبداو يرسموا. هذا غطاء الخاميه، هادو خاميات 7 الخوامي كيطرزوهم باش العروسه كتمشي لدارها حتى كطرز خواميها وكطرز لي زور الخطا وكتوجد الشوار. وكل شيء كاينه بعدا وحده فيهم كتسمى مدام بوزيد. شي مدام بوزيد اللي حطات سون طابلو بالعقيق. دوك راه هما اللي كانوا كيرسموا العيالات كاملين السلا معروفين. دونك الطرز ديال السلا راه هو الطرز الرباطي، كيقولوا له الطرز الرباطي، راه الطرز ديال السلا. سي الرباطي عاد جا البارح. شنو هو الرباط؟ الرباط سميتو الرباط لان كان مربط. الرباط الزربيه سلاويه ماشي رباطيه، كلشي ردوه رباطي. حنا سلاويين عندنا الحصيره، ردونا غير حصيرتنا. كيقولوا حصيره سلاويه، القرعه سلاويه، ولكن الزربيه رباطيه هي سلاويه. والخياطه والطرز الرباطي راه سلاوي، والفاسي فاسي معروف، والمكناسي مكناسي. هادو هما 3 الطريز اللي كاينوا، واليوغوسلافي. اذا الطريز الرباطي سلاوي اصلا. هما منين جاو هما جاو من اسبانيا نزلوا في الرباط تقريبا، مشاو سكنوا في الرباط كيعرفوا هما الطرز الرباطي. تعلموا من السلاويين. دونك مزيان دابا انتوما المراه السلاويه كانت كطرز لان كانت الرقامه هي اللي تخطط. الا ما كانتش لا دام اللي مشهورين ما كانوش كيرسموا بالفوتوكوبي داك اش كيقولوا بابي كربون. نو سي با البابي كربون. المراه كانت كترقم بيدها حافظه الرسم وكتزيد وكتبتكر، وهما كيرسموا موراها كيقطعوا داكشي بنواشات وكيديروا داك ليكول ديال الكاميرات بالراندا. والراندا كطرز بالموتيف، عندها موتيف ماشي غير كتجي الطرز مربع واللي خارج من الربيعه وعاد سميتو عليه سي ان بيجو. كدير ليها هنايا العقيقه ديال الذهب باش كتشدها ماشي صدفه عاديه. والمرجان السلاويه كانت عنيقه بزاف، كدير التشامير الاول والثاني والسروال العروسه مطروز كلشي مطروز. وكان الجوهر، وكانت العروسه حسبيه ماشي بحال يديروا غير الجوهر والتاج. ما كانش قوه اللباسي حتى الفاسي وداكشي، ما كان لا دوره لا والو. كانت العروسه كتبرز وكيديروا لها ديك الدره ديال الدره خاصه باش كيحنيو لها الحنايات،
وكانت واحد الدره اخرى كدار على ظهرها باش كتجي المشاطه كتمشطها، هذيك حتى هي عندها واحد الخويت كتعقد هنا حتى كيكملوا لها بالمشط عاد كيحيدوها لها حتى هي طروزه، وعندها الرقم ديالها مرقمه ومطروزه بالالوان وكلشي. كانت ماما الله يرحمها عندها دياولها وبقات عندها. وكانت واحد السطله الحمام كتحك وكتقاد وداكشي، وكدار في قلب منها زربيه كتاخذ من التوب ديال الصاله ولا شي حاجه المبره كينتفوها وكيطرزوها وكيديروا لها واحد التدريج وكيديوها معاهم الحمام باش كيجلسوا عليها. كانت المراه كتمشي بالحمام والغاسول مسيق، ماشي غير كتجي وتمشي للحمام حتى كتسيق غاسولها وكتطلعو السطح ودير له الروايح الزوينه، ما كاين غير العود القماري وكيديروا الزهر وكيديروا الورد وكنحكوا الغاسول وكنسيقوه وكنحيدوا منه الحجر، ومن بعد كنيبسوه في الطباصل السطح، ومن بعد كنهبطوا عاد كناخذوا منه حبيبات كنديو معنا الحمام وكندهنوا به ذاتنا كلها والزعفران والعكار الفاسي وجينا عاد كنخرجوا سيمانه وانت كتمشي للحمام. ومني كتجي عاوتاني كيفاش كتغسل ديك الحويجات كتشمشهم، والفوطه د الحمام كيدار لها المنديل والدره والشوكه باش كتعقدها باش عاوتاني ملي كتدخل الحمام كتجي ديك الطيابه كتعطيك المبلغ باش كتخرج. الفاطي ديالك الاولى والثانيه والقبيب حتى هو مطروز من الجناب، ماشي ديال وجاده، القب ديال سلاوين حتى هو مطروز ومقاد وماشي متول. كانت الدنياجات والخريب والمبره كيصوبوا بها القفاطن ديالهم، والملف ماما كانت عندها القفاطن بالملف، وكانت ملي كتفضي منهم كتعطيهم با سيدي كيلبسهم. تا جدي كان كيلبس القفطان بالملف، كان سلاوي سيدي احمد حجي با سيدي وبا سيدي الحسوني تا هو كيلبس قفاطن بالملف، وكانوا كيلبسوا حتى المنصوريه واحد الدفينه كيلبسوها ديال حياتي الصندوق. والمشوارات العيالات كانوا كيطرزوا المشوارات لان كيفرقوهم العروسه كتفرقهم على الناس اللي كيجيو يسلموا عليها، حتى هما باللوان حتى هما بالحرير والصقلي بالخيط على رقم واحد حياتي الصندوق، وكيديروا لها لي جوغ بحال داكشي ديال لي بلج زويون. كان عندنا كيخرجوا العرايس بتكشيطه هادشي اللي كاين. السلا كانت دار كبيره ودار با سيدي كانت عامره وام عزيزه فاسيه، كانت حتى هي عاوتاني عاطيانا واحد النوع من نقول كتابات وعقال. كانت كتهز الصبحه وكتقول له مالك عويوج بقوه اناقه ديال السلاويين. كانوا الدار الكبيره وكانوا استشروا معاهم الناس. كانت خالتي الطهر الله يرحمها فاسيه كانت هي اللي كتصاوب الكحك ديال العراس. الا ما كانش الكحكه دايره باللوزه كتذوب في الفم والزبده ما فيها لا سم لا والو كتذوقها عارفه بان الكحكه والمفنده ديالنا السلاويين ما كاينش اللي كيصاوب بحالها، واخا يطيروا جوج حلاوي عندنا فندوا الكحك. شي الاخر عاد اللي بغى يجي يعاون يجي، اما الكبار هما اللي كانوا كيعجنوه. والعجينه ديال الكحك كتعجن هي والكعاب وعاد المفند ثلاثه الاشكال، حيت الكعبه كتكون مفنده ولا ما مفنداش، ولكن الكحكه خاصه بنا السلاويين كتعقد وكتقرص بالقاعده واقفه وكتيباس ماشي غير كتجي وطيب كتبات يابسه حتى الصباح. عاد العيالات كيديوها الفران ماشي في الدار، كتمشي كطيب وعاد كتجي. هادشي اللي كان. السلاويين كانوا بزاف راقيين بزاف، زعما الديور كانوا كبار واناقه وفكر وعقل كانوا تبارك الله عليهم. وبالنسبه كانوا موسيقى اذن موسيقيه، كانوا كيغنيوا العيالات بيناتهم. كانت الطر وعندنا الدربوكه وعندنا الدعدو وعندنا التعارش. كل عاشور كنجددوا الماتيريال وكنبداو نضربوا ملي كتكون شي مناسبه وكيجيو البنات وكنغنيو شمشوا العاشي وكنشطحوا في لي زانيفرسير شمشوا العاشي
وكنبقاو يلاه يلاه حنا كنغنيو براسنا وبيديداتنا وكنجلسوا. انا باقي صغار، الناس خالتي كيجيو كيغنيو معانا. كاين اللي كيتبع معانا بداك الطرير، وكاين اللي بحال عكوزتي انا كان عندها لاكورديون، كتضرب لاكورديون، كان عندها لاكورديون، عندها البيانو في الدار. تمشي العشي كتضرب في البيانو، كانوا العيالات اللي كيضربوها، وعند ماما كانت كتاخذ الطرير. دخلت الكلية ديال العلوم، وفي الكلية ديال العلوم نفس الشيء. أساتذة في الطرافو براتيك تيعطيك ورقة د الرسم وقلم، تيقول لك جميع المستحدثات رسميهم، ديري لانفونتير ديال المستحدثات بلومبرونشمون بكلشي بالقلم والقومة في اليد. تما تعلمت الرسم بالبيرسبكتيف ولومبر ولا بروفوندور غير بالقلم. من بعد ما خرجت من الكليه ديال العلوم ومشيت
كنقري التلاميذ، وملي كنت كنقري التلاميذ كنعلمهم يرسموا. ديك الساعه ما كانش فوتوكوبي، كنت اوبليغاتورمون انا وتلاميذي في الورقه د الرسم كنرسموا وكنمحيو وكنعلمهم الالوان وكنشري لهم الالوان، حيت ما كنبغيش انا اللي كيرسم غير بالقلم، كنت دائما كنشري لهم الالوان ودوك الالوان كنحافظ بهم، وكل درس كنجيب الالوان معايا باش ما كيجيونيش بلا الوان. انا اللي كنشري لي كريون وانا اللي كنفرق عليهم ولاكوم وكلشي. اذا تعلمت وعلمت تلاميذي. وفي الطابلو كنت كنرسم انا دائما كنرسم، ما كاينش بزاف ديال لي فوطو وداكشي كلشي راسم. من بعد 30 سنه ديال التعليم دخلنا لاسوسياسيون ايدوكاسيون انفيرونمون، وفي ليدوكاسيون انفيرونمون كنت كنمشي الشاطئ ديال المحمديه وديال الدار البيضاء، كانوا عندنا ورشات ديال الرسم مع الاطفال، كنرسموا على البيئه، كنقولوا للطفل باش يجي ويرسم ويعبر على البيئه وشنو هو بالنسبه له التلوث البحر وداك الشيء لمده تقريبا 10 سنوات. وانا في البحر كنعلم الاطفال. وفي المركز البيئي كنديروا ندوات وكنديروا الرسم مع الاطفال، وانا اللي كنت كنبقى نعاونهم ونعلمهم يرسموا. وفي المدرسه ديالنا كانت كنديروا بعد المباراه ديال الرسم ما بين انتر ايكول انتر ليسي، وكنعطيو الجائزه في النيابه ديال المحمديه. كنا بزاف كنديروا الرسم، والاساتذه ديال الرسم ديال الكوليج كانوا كيجيو يعاونونا باش كنشوفوا احسن تلميذ اللي عنده الجائزه، وكنفرقوا عليهم الجوائز على احسن رسم على الماء، وكنديروا لي تيم الغابه الى اخره. من تما ملي سالينا بدينا الدروس ديال الرسم. بديت الدرس ديال الرسم اول درس في واحد المدرسه فرنسيه، كانت مديره فرنسيه كترسم داكشي ديال الكنيسات لي كريست داكشي هي كترسمو، وكان عندها استاذ كيعلمها الرسم، وهي كترسم زوين بعدا بالزعفران الحر كانت كترسم وبالمواد الطبيعيه. وعجبتني ديك الفكره ديالها كترسم، وبديت كنرسم انا وياها. هي كترسم على داكشي ديال هاد الكنيسه وكتعرض في الكنيسات، وانا كنتعلم منها، ولكن انا كنت كنرسم دي طابلو على الطبيعه والى اخره، وكانوا كيعجبوهم الطابلويات ديالي لان ضاويين فيهم الالوان وداكشي. وتعلمت منها الماده الطبيعيه ندخلها في اللوحات ديالي. كان الاستاذ بوشعيب حتى هو استاذ ديالها كيعلموني، وولدي كان مقيد في كوليج ليسي باسكال، وكان الاستاذ قال لي انت دابا عزيز عليك الفن بقاي تجي تعلمي بلا ما تخلصي. وبقيت معاهم. جا واحد الاستاذ حتى هو طبيب حتى هو تعلم معانا، واحد السيده كانت معانا هذاك العام الاول ديال الدروس. والعام اللي تابعو تقيت عند نيكولا استاذ نيكولا في الانستيتو فرونسي ديال المحمديه لمده 8 ديال السنوات، وانا كنمشي عندهم كنتعلم معاهم، وعندي جوائز وتقدير بانني راني شاركت معاهم في دي معارض في الانستيتو فرونسي اي اف ام دو ميديا. ومن بعد مشيت مع لي زارتيست بانتر، ولات عندي اون كارت دوتوديداكت بان حنا ما قريناش في ليكول دو لار دو كازا ني دو تيتو ني ريان، حنا غير قرينا عند الاساتذه. وشويه بديت كنقرا عند الاستاذ بن بلق. واحد السيده قالت لي راه كاين واحد الاستاذ تعلم عند دوني موغا، يلا يمشيو عنده راه كيعرف يرسم مزيان، علمو دوني. قلت لها زيد. مشينا كنرسمو، وتما تلاقينا بالاستاذ الخضر الله يرحمه رحمه الله. في هذا النهار استاذ كان عنده فيلا حدا داري، وكان كيرسم هو وتا هو كيستعمل دي ماتيريو بحال الزرع، بحال عنده شي دي طابلو كيستعملوهم بالخشب داكشي، وكيلصق او ميم طون كيدير هادشي ديال التقليدي لي ميزون ماروكان بالجليج داكشي تقول هو تصويره، هو راه غير هو بوحدو. وكان دا واحد الطابلو باعو ب2 مليون في لاسوسياسيون اف ديالنا حنا اي اف ام ديال المحمديه. وجا من بعد سي بن بله وكرينا معاه ان اتوليي تحت واحد العماره لمده 6 سنين، وحنا عندنا الساروت تنخلصوا، ولكن عندنا الساروت ما تخلصوش الدروس، تخلصوا غير الكرا الماء.
وعندنا الحق باش نجيو نرسمو وقتاش ما بغينا، وكنخليو ماتيريال ديالنا وعلمونا كيفاش نتخيطيو لاطوال وكيفاش نبداو نرسمو. ولكن ديك الساعه كنا كنرسمو اللي بغينا تشكيلي ولا اللي بغينا. الاستاذ ما كيقولناش شنو. واحد الوقيته انا بديت كنرسم الكوبيزم، هي تما فاش بديت الكوبيزم، وبديت بالمراه المغربيه ورسمت حتى بالبوينتيزم المراه المغربيه والعرس مغربي بالبوينتيزم وداكشي. بديت بالالوان بيان سور، وهما علمونا كيفاش ابتداء من لي 3 كولور بريمير كنخرجوا جميع لي كولور. بيان سور يفو لو بلون اي لو نوار، وبخمسه د الالوان تنشريو دي بوتي بو وتنبداو نديرو لي فاريتي لي نيونس دو كولور، وكنديرو البريمير مع الكومبليمونتير. واستاذ نيكولا كيعلمنا شنو هما لي كولور، لانه هو كان عنده الدرس ديال لي كولور، لانه هو كان كيرسم لي بواط ديال داكشي ديال لاندستري. سي ديسيناتور اندستريال في لي بواط داندستري بحال ديال عيشه والفرماجات وداكشي، ولكن لي بواط ديال الحديد دو كونسيرف وداكشي هو كان كيعلمنا لا كولور. او ميم طون كان كيقرينا الرسم ولو شون. استاذ فنان، وكنا دائما تنمشيو نغنيو لا كورال مع كومي سافيل هذاك واحد الشخص معروف في المحمديه حتى هو كان تيدير البيانو، وحنا تنرددو عليه لا كورال 2 fois par semaine en même temps que le dessin، لان لي زيموسيون خصهم يكونوا لوي، وكنتعلموا كيفاش نتصنتو وكيفاش نصبغوا وداكشي في ديك لا بيريود كانت. ومن بعد كانت عندنا اون اوتر بيريود دو بوتيت مان كنرسمو كنصوبوا لا موزايك، كنقطعوا الدجاج وكنصوبوا لي ميغوار ولا موزايك ولي بلاطو، دير لو ديسان اللي بغيتي بالدجاج وكيفاش تصبغ الدجاج. كانت الطريقه السينغاليه ديال تحضير الدجاج اللي غيتكسر بداك لو كوتو، كنرسمو وكنقطعو بلو كوتو حتى كيبس الدجاج، وكنبدلو له بحال دابا الا طلينا على اليمين كنعاوتاني نديرو دو با اون او حتى كيبس. وكاين الطريقه كيفاش دير فيه ديك البصمات وداكشي، ومن بعد كنصوبو به دي زوبجي دار اللي كنحطوهم اون فان دو كونت افيك لا بوتري. كنصبغو دوك لي بو اللي كنشريو من عند لي بوتي، كنكومونديو واحد المجموعه لي بو وكنمشيو نصبغوهم ونحكوهم بكاريت هذا، ونديرو الالوان ديالهم وداكشي، وكيبيعوهم هما في لاسوسياسيون باش كيعاونوا واحد المدرسه. دوك الفلوس يشريو بهم سكاير للمدارس، وحنا كنتعلموا في نفس الوقت، وكنتعلموا بزاف الحوايج بحال لي كابسول ديال القهوه وداكشي بالالوان، وكنديروا فيهم العقيق وداكشي، وكنديروهم بحال دي بورت كلي وداكشي، كيتباع كلشي في داك فان داني كيرميس. ومن بعد دونك بقينا غاديين عاوتاني كرينا اون اوتر ميزون مع واحد الاستاذه حتى هي كانت رسامه، ومع استاذ بن بله، ومع الفرنسيات اصدقاء ديالي فرانسواز، وكاينين بزاف مارتين وجوسلين وكلشي. دوك النصرانيات كانوا كيغنيو معانا، مشاو كلهم كيرسموا معانا. وكانت واحد المحبه، واستاذ داك الطبيب بقى معايا حتى الاخير. وكيجيو الناس لي زارتيست بانس دو محمديه كيجيو عندنا، عجبهم الحال وكيجيو يستافدوا من داك الدروس. والاستاذ من بالله غير كيدور، الا عيطتيلو تيجي عندك، ما عيطتيلوش راه انت كترسم. وكانت واحد الفتره زوينه، وتعلمنا بزاف. تعلمنا كيفاش نستعملوا لا ماتيير اللي مهمه جدا باش ما كيبانش لو طابلو بلا. واخا تكون في لابستري لا ماتيير تستعملها، بحال دابا لو شابو ديال واحد طابلو عندي، لو شابو كله مصايبه بلا ماتيير. قبل ما نبدا نصبغ هو بدا كيبان الطابلو، وما كنرسموش بالقلم، ممنوع ترسم بالقلم. من ساعتك كتبدا ترسم بلا ماتيير، كتلصق وكيخرج لو طابلو، عاد كتبدا دير الالوان وداكشي في الاخير. اي حاجه بغيتي تلصق كتلصق، دي بابي كرافت، دي بابي كلينكس، اللي بغيتي. وكان عندنا واحد الكاريت اوندولي
ديال لي بيسكوي تا هما كنجبدوه، وديال البيتزا كنحيدو منو داك الوراق وكنلصقوهم، وكنلصقوا الكرتون وكنلصقوا داكشي. ولكن انا كانت عندي وليت كنفهم في الكولاج، وكانوا الناس كيجيو عندي وكيقولوا استاذ علمنا كيفاش دارت الاستاذه ليلى هاد الطابلو، كيقولوا سيروا عندها هي اللي كتصايب هادشي هذا، راه ما كيعرفوش. انا ماشي انا اللي علمته لها، تعلماتو في لاتولي، تعلمنا واحد كيعلم الاخر. وكان شي حاجه كنمشيو نطرزوها عند الطراز كنلصقوها بحال شي وحده بغات دير شي مراه مغربيه ولا شي حاجه، كنمشيو عند مولات السقلي كطرز لها المضمه. شي حوايج بغينا كنديروهم، ولا داك لو بورتور دو ديك السطله كنلصقوها له فغي. شي حوايج درناهم ايفيكتيفمون باش كيخرجوا داك البياع الماء تيكون بورتور دو، تيكون بالصفه ديالو الحقيقيه، بدوك الفلوس بالشكاره ديال الفلوس كتجيبوها باش كنقلعوا داكشي قديمه كنت كنجيبها لهم باش كيصوروها وداكشي. ودوزنا بيريود زوينه. ومن بعد دابا كنرسم بوحدي، دابا ما بقى معايا حتى شي حد. هاد 3 سنين الاخيره غراس ا برنار مون ماري جي ان اتوليي بيرسو بوحدي في الدار، كنرسم بوحدي وكنرسم لي تيم اللي بغيت. ومن تما بديت لي زيكسبوزيسيون. هاد 3 سنين الاخيره قوينا لي زيكسبو، مبقيناش كنديرو لي زيكسبو دو طون ان طون بحال اللي كنا كنديرو في البارك المعمليه ولا في لاسوسياسيون، ولا عندنا في لاسوسياسيون ايديوكاسيون انفيرونمون. وليت كنرسم مع الناس، وليت كنعرف لي زارتيست وداكشي، ماشي غير الناس المحمديه، وليت كنعرف الناس المغرب. وكنت في لا كارافان مع لاله فاطمه الزهراء الشريفه العلويه العام الاخر في لو 8 مارس، ودرنا لو تور دو ماروك. مشينا للسطات ومشينا لوالماس بلا كارافان، مشينا لتطوان والاصيله، ومشينا حتى لمارتيل من بعد ما درنا الدوره في المغرب. ومشينا كنساعدوا المراه المغربيه، وخدمنا الزربيه على الطريقه المحاصره، ستادير الزربيه هي المراه كتبداها وحنا كندخلوا الفنانه كنخرجوا الخيوط بالالوان ديالنا وكنبدلوا الزربيه، نديروا فيها الرايه مغربيه، وكنديروا فيها شي حوايج، كنديروا فيها دي برانسيس دي فام ماروكان، كنكوروا الصوفه بالشكل، ومن بعد كنديروها طابلو لوحه وكنهديوها للعماله باش تعلقها، باش دوك المراه المغربيين يبدلوا لو ستيل ديالهم وما يبقاوش لو ستيل القديم فقط، يديروا لي دو ستيل. ومشينا مع موالي الحصاير وتعلمنا، ومع الدراري كنديو معنا وكنديروا النشيد، وكنرسموا في الحيوط ديال المدينه. كانوا عندنا دي تيم زوينين في هذيك لا كارافان لمده اسبوعين. من بعد ما جينا من لا كارافان عرضوا عليا دوك الناس اللي كانوا معنا في الكارافان، كانت معنا فاتن هلال مغنيه، مشات معنا حتى هي في لا كارافان، ومشاو معنا دراري تيقولوا الشعر وكل شيء، كل واحد كانت استاذه حتى هي فاطمه، هي وراجلها شاعر ديال المدينه خميسات الله يعمرها دار. وكان واحد الشاعر مغربي حتى هما مشاو معنا، ودرنا الفن مع تشكيلي دونك لي دو. وكانوا امسيات شعريه في الليل مع لا برانسيس فاطمه الزهراء الله يعمرها دار. ايوا من بعد مشيت لطنجه معاهم، وقدموا لي كان معرض انترناسيونال، وجوستومون انا ديت معايا دي طابلو اللي عرضت اللي عزلوه هما، هو داك الطابلو اللي كان عندي كيشبه ديال بيكاسو داك الخضر اوني بجوج الوان بيض وخضر، هذاك سي دو كوبيزم. ودرت هذاك الطابلو الاخر اللي عرضنا في سلا اللي عزلاتو نجوى. دونك فينالمون عجبهم داك لو ستيل، وكلشي كيقول لي نبقى دون لو ميم ستيل du cubisme et dans l'abstrait si je veux par la suite. Le Niagara, dans sa langue de vœux, il m'a dit à sa façon: raconte-moi une chanson. Et comment tu la veux? Je la désire bleue. Bleue? Comment? Comme un ravissement. Pourquoi bleu? Pour que la rivière jaillisse des lumières.
Sur un rameau, j'ai taillé mes mots. Sur un être, j'ai brodé mes lettres. À quelques fleurs, j'ai voulu mes fleurs. Puis j'ai tissé son chant, et délicatement, sans bruissement, entre ses longs bras, il a soulevé le Niagara. Et l'a étendu dans son champ. بالنسبه لي كولور انا ما عزيزش عليا الكحل، كنحملش الكحل، ما عرفت يمكن كنت كنخاف ملي كنت صغيره وكنت حلمت واحد الحلمه وكان الكحل كيخلعني. عمرني ما نرسم الكحل، كيعجبني نرسم واخا ندير الكحل خصني ندير فوق منه الزرق ولا الحمار ولا شي حاجه معاه باش الكحل بوحدو. لا الكحل والابيض ما كنبغيش نرسم بزاف الكحل والابيض. اذا دوك الالوان عزيزين عليا، داك الالوان بريمير، داك الصفر الاحمر، هاد جوج الوان بعدا انا قريبه ليهم بزاف عاد وكنحس براحتي فيهم. ليموني، الغوص انديان، اللوينات، كلشي داكشي اللي مطروز عزيز عليا. دابا تشوفوني في حوايجي الهزه بسطامي فيه اللوان، كلشي فيه اللوان، عزيز عليا اللوان. اللوان حتى الا شتي لقاص ديال الصوف ملونه كنهزها، عزيزين عليا اللوان غير هما تيشوفون تيتشافوا تنبرق. ومن بعد فاش مشيت قريت في امريكا قريت اليوغا. ملي قريت اليوغا سي د لا فيزيولوجي بحال قلتي لا ميديسين شينواز، وهاديك لا ميديسين شينواز ملي بديت كنقراها فاجات عليا. علاش فاجات عليا؟ اللي حتى هما تيقراو اللوان، لان اللوان عندهم علاقه بالاحساس ديال الجسم، بلي شاكرا، لي شاكرا، لي 7 شاكرا ديال الجسم، لان كاينين الشاكرا رقم 1 حتى 7 اللي كاينه في النهايه ديال الراس، وشاكرا دو كور باش كيتحل القلب، وكل شاكرا عندها لون كتمشي بالتدريجي من الحمر هما لي شاكرا ديال لا سيكسواليتي، الاورانج، الجون، البليكسيس سولير، لو كور كي ان شاكرا فير، ومن بعد كيطلعوا حتى لو فيولي اللي هو لو شاكرا نيميرو 1 اللي هو نيفو دو سيرفو، اللي هو اللي تيحل من بعد الممات تتخرج الروح. اذا هاد لي شاكرا عندهم ان غولاسيون مع لي زورغان. شنو هما هاد لي زورغان؟ لي زورغان هما 5 اليمنت. عندك بروميير اليمون هو القلب، الكلي، الرئتان، الكبد، واخيرا لاغات. سي با ماشي هي طحن، لاغات سي لاغات. اذا 5 لي زيليمون، هاد 5 لي زيليمون هما اللي تيداويو بهم في الطب الشيني الجسم. ما كيداويوش هما بالاعضاء بحال الطبيب العادي. هما الطبيب الصيني والاوروبي بشكل والطب الصيني بشكل، لان هما كيهضروا بلي ميريديان. عندك 5 اليمنت، كل اليمنت فيه ميريديان، ولكن كاين ان 6 سونس اللي كاين هنا اللي عنده علاقه بلي زانتستان. إذن هنايا عندنا لي بومون، لو غرو انتستان،
لو بيريكارديوم اللي هو غلاف القلب. هنا عندنا لو تريبل ريشوفور ثلاثي، يسمى ثلاثي اللي عنده علاقه بتسخين الجسم، تبريد او تسخين الجسم، والنهايه عندنا القلب وعندنا المعي الدقيق. هنايا بالنسبه لهادو داخلين مع اللوان، كل ميريديان داخل مع عضو داخل مع اللوان. وبالنسبه بالنسبه للرجلين حتى هنا عندنا لو فوا، عندنا لا فيسي، عندنا لا فيزيكول بيليا، ما تبقى عندنا في النص ديال الجسم كيبقى يونغ والنص العلاقة ما بين الشفاء والألوان. إذا عندنا كل عضو عنده علاقة بأميسك في الذات. بحال دابا إلا قلنا لو كور عنده علاقة بسيغتان ميسك، إلا قلنا الكيلي عنده علاقة بسيغتان ميسك. دونك الأعضاء ديال الجسم كلهم عندهم علاقة مع لي زورغان، القلب، الكيلي إلى آخره. هاد العلاقة كيف الجسم كله مفارق على خمسة الأعضاء. هاد الأعضاء هادو عندهم علاقة بلي ميريديان، وعندهم علاقة باللون. دابا اللون كيفاش دابا مثلا أنا شفت اللون فيولي. علاش أنا تنشوفو فيولي؟ بعدا تنشوفو فيولي لأنه هو كيعطي الفيولي كأشعة، كيعطي غير فيولي وكيستوعب جميع الألوان، تيبان فيولي. إلا كان أحمر تيلوح الأحمر وتيستوعب الآخرين، ما تيبان لك غير الأحمر لأنه هو اللي يلغفلات، والآخرين يمتص من طرف هذاك العين. لأن هنا عندنا دي سيلول فيزويل اللي كي سون دي كون، و لي كون ne voient que les couleurs, tandis que les bâtonnets تيشوفوا l'obscurité ou dans la lumière noire. إذا هاد لي كولور علاش يشافيو؟ لأن كيشافيو العضو اللي هو القلب مثلا الكيلي. ملي تيشوف هو داك اللون ديالو الخضر تيتشافى القلب، حيت هو تيعطيه داك اللون الخضر، تيبان ليه خضر. مثلا إلا مشينا لان اوتر لو بومون عنده البيض، تيشوف البيض تيرتاحوا دوك لي بومون. دونك حنايا ملي كنشوفوا اللوحه دوك الاشعه ديال لي لومينوزيتي اللي تيخرجوا من داك الطابلو، الا كان اكثر ما كان فيه الالوان اكثر من الجسم مريح. وسيرتو الحمر دون لي روز et rouge, c'est des couleurs qui ont un rapport avec la sexualité, puisque c'est le plexus solaire ou jaune, c'est les chakras de la sexualité اللي هما تيريحوا الجسم، تيكون عندهم بحال واحد أنشطة. يجي يشوفوا داك اللون الأحمر ولا غوز حتى الجون، تيكون فرحان بحال الشمس. ملي كيشوف الشمس والزرق تيكون فرحان في الجسم، ملي كيشوف النحاسي كيظلام. إذا بحال هذيك اللوحة ملي كتفرج دوك اللوحات، surtout s'il y a un contraste entre le foncé et le clair, il faut jouer sur le contraste obligatoirement باش كيبان فلويو، تبان لك اللوحة حتى تلمع. علاش؟ حيت كاين الكونتراست. إلا حيدتي الكونتراست وما عرفتيش كيفاش تدخلو في اللوحة تبان لك اللوحة ظليمة، بورتون اللون كان ناشط. وما ديرش الابيض. بحال دابا جميع الالوان اللي غنرسم بهم غادي ناخذ الصفر، غناخذ الليموني اللي حداه، وغناخذ اللي حداه الاورانجي بلو فونسي. لا ناخذ الصفر والليموني، وغناخذ الخضر كلير، غناخذ الخضر كلير. هاد ثلاثه الالوان في السبيكتر هما قريبين وحده بيهم غنخدم الطابل. مثلا نخدم لي تورنسول، من بعد غنمشي نختار واحد اللون اوبوزي ليهم في السبيكتر، هو غنقلب عليه كنلقاه فيولي. دونك لو فيولي غنستعملو في الطابلو ديالي وغنعرف فين غنحطو.
غنحطو مثلا في الوسط ونحطو في جميع البلايص باش العين ديالي تحير، تبقى تشوف كلشي ماشي تبقى مركزه في قنيت. ملي ما حد العين كتشوف وهي كتنصر، ودوك الالوان قريبين في السبيكتر كيزينوه وكيعطيو واحد اللمعان اجمل من لا كنتي بعدتيهم ولا خديتي دي كولور من سبيكتر الياتوار. دونك الدراسه حتى هي الالوان وديال لي كونتراست مهمه جدا في بدايه او اختيار الالوان قبل ما نبداو اللوحه، باش تعطي انتباه والناس يبقاو يمشيو ويبقاو يجيو يرجعوا لها يشوفوها وكيفرحوا وكيتشافاو. اذا هنايا كاين ايموسيون وعندها علاقه بلو كور وليسبري. هنايا كاين لو كور éthérique وكاين لو كور physique. Ça prouve que la nature est complémentaire. La nature est complémentaire, que ce soit chez les animaux. C'est قريت في la fac de sciences قرينا les animaux, les végétaux. كلشي عنده deux corps, un corps physique et un corps éthérique. Ils sont constitués de la même façon. ولي فيجيتو حتى هما تيداويو تيعطيو واحد لينيرجي. الا قصتي مثلا عزلتي في دارك واحد الشجيره وبقيتي دائما تمشي عندها وتطلب منها شفاء تداويك. واحد الدواء حنين، شجره حنينه اكثر من الانسان، كتصيفط لك بحال الانيمال. ملي كدير القطيطه هكا وكتعطيك ديك الحنان ديالها لي بونزونت، حتى الكائنات الحيه والحجر حتى هو. دابا نعطيكم مثال الحجر. عندي هنا 12 المينغي، هنايا 12 دايبين اوت تمبيراتور وصايبين بهم هاد لو ميدايون ديالي اللي فيه هنا واحد 3 3 6 واحد 7 لي زانو. وهاد لي 7 لي زانو تياخدوا لينيرجي تيستوعبوها وتيدوروها في الجسم ديالي باش كيبقى اون اكيليبر. حتى هو il fait tourner l'énergie en anneau. Ils font un équilibre comme le yin et le yang du corps. Et ce qui fait le corps, il reste en équilibre. Et ce qui fait que tu peux envoyer à ton tour avec l'énergie positive et soignante. En même temps, moi j'ai étudié aux États-Unis, à côté de New Jersey. On a étudié chez des professeurs américains, Dr. Wynne, au Karani, un docteur qui est thaïlandais, qui est Montakshia. Le professeur thaïlandais, il est sorti de Chine très tôt et il a appris dans différentes écoles. Il a la nutrition. Donc ce sont des profs qui m'ont appris comment canaliser une énergie dans un corps et comment aider les gens qui sont en déficience énergétique, les aider à recanaliser leur énergie de telle sorte que cette énergie peut les soigner. Et en les soignant, effectivement, ils émettent avec les couleurs pour les autres et ça les soigne. Quand un organe est sain, il émet sa couleur. On ne le voit pas, mais ça soigne. Les gens qui te regardent, ils sont apaisés et reposés. Ça entraîne une sagesse d'esprit. Et en même temps, tu peux aider tes élèves. Si ce n'est pas des patients que tu mets tes élèves, que tu as le monde qui fait ils canalisent l'énergie. Parce qu'en fait, il y a deux canaux. Il y a le microcosme et le macrocosme. D'ailleurs, c'est là que tu es. ملي كتحط راسك في الارض وكتدور الانرجي في الكبيره كدير الله اكبر كتهبط يديك. دونك هنا كتهبط الانرجي وصل. بعد كتني يدك في تي جنو كدير الميكروكوسم، ومن بعد كتحط في الارض كدير الماكروكوسم، كتستوعب الانرجي دي سول وكتوقف. ملي كتحي كتجمع الانرجي في ركبتك. حتى في امريكا تيجمعوا الانرجي في ركبتهم، هما كيجمعوها غير كيعطيها لوردر باش تجمع هنا. غير tu veux quelque chose tu l'obtiens، كتعطيها لوردر. حنا في الصلاه كنتحيو وكنجمعوها على خاطرنا. في حالة إلا بغات تجمع لكم في ركبة غتجمعوها قاع الرجل، تعطيها لوقت باش تمشي بلو با. إلا شتي راسك ضارك دير يدك هكا
داكشي علاش كل ساعتين 3 سوايع خصك تمشي تجمعها، تمشي تصلي وتعاود تردها للاصح، حيت كل 4 سوايع كتم خارجه كتعاود ترد. الا ما عندكش الوقت كدير لسانك في حلقك وكتبدا تسرط الريق من ديال ليبوفيز، حيت ليبوفيز عندها علاقه بليبوتالاميس، وديك الانرجي اللي كتبدا تدور مع ديك لا صاليف فيها دي زورمون هيبوفيزير هيبوتالاميك كتمشي للجسم وكتريحو. هذه الصلاة فيها دين ومعلومات على أي شكل اللي شفنا محيط بينا وعنده علاقة.